وهلا بكم، مرحبا. والله كنت انا يتراوى امس اليوم، امس اليوم تي هالشكل. الله يسلمك. سمعت منك قصيدة عتاب، تعاتب، واحنا صدق مقصرين وياك. نعم. سمعنا بك مريض، صدق قصرنا وياك. وما اجيتوا. سمعناه العتب منك، عتب والد. نعم. وكنك لل شلونك صبحت فاقد. نعم. اي سمعناه العتب منك، عتب والد، وكنك لل شلونك صبحت فاقد. نعم. وانت ملوحتك غزرت بالميدان، واحنا بكل مكان نحطك الشاهد. ذنب عدنا اعترف وياك ومقصرين، لكن مو عمد وياك يا حامد. الله. إذا ظل بمكانه مو ضعف بالجيش، بس عده انكسار يصير من يتعثر القائد. الله الله. اي والله، إذا ظل بمكانه مو ضعف بالجيش، بس عده انكسار يصير من يتعثر القائد. صعب على جنوده القائد من يتعثر. واسال الله يشافيك وكل الصعب علينا. نعم ونعم من عندكم، لا بالله جنود وخوش جنود. الله يسلمك. وانا العتب مالي مش بهالمعنى، بس قلت انا يمكن يوم من الايام انا من اموت. يومك بعيد ان شاء الله. اي، وتفوت جنازتي على جماعتي. اويلا. خطيه هذا ابو ثابت، والله ابو ثابت كان خوش ولد، الله يرحمه الله يرحمه. لا ان شاء الله. ويستمر بمشيته. ان شاء الله يومك ما بعيد. يوقف، لانه هاي علاماتها هسه ما اشوف واحد اجى وقال السلام.